اليوم رح استحضر ذاكرة حجر نقشت عليه هوية شعب، هي الهوية امتدت جسورها من جبل العرب لنهر الفرات ومن الساحل للبادية. لما بنحكي عن الهوية ما بنكون عم نقصد فقط العادات واللغة، بنكون بدنا نضيف عليها الشيء اللي له علاقة بالمكان. والمكان بسوريا هو مو بس جغرافيا، هو ذاكرة حجرية اختزلت وحفظت ذكريات كتير وقصص وأحداث أسست وورجت التسامح والتعدد والتجدد يلي عند الشعب السوري. على سبيل المثال بكفي نتمشى بحارات دمشق القديمة وبعدين نزور حلب لحتى نحس بنفس الحنين ونفس الدفء. نفس هذا الشعور بينتقل لنا إذا منزور حمص القديمة حي باب الدريب، إذا منزور حما بحي الطوافرة ومعظم المدن السورية. بيصلنا نفس هذا الشعور. منشوف هي الحارات الضيقة ومصفوفة عليها البيوت يلي لما ندخل على البيت فيهم منلاقي فيه فناء، منلاقي فيه خضار، منلاقي فيه النافورة، ومنلاقي فيه الغرف يلي كلياتها بتطل على هذا الفناء. بحلب في عنا الأسواق المسقوفة، في مثلها بدمشق ومثلها بدير الزور. هي أسواق ضيقة بس مفتوحة على العالم وفيها تجار من كل البلدان. طول عمرها هي بتذكر كل العالم بهذا الجو وبهذا الدفء يلي موجود بالمدن السورية. إذا منروح على الرقة ودير الزور يلي بيغلب عليها الطابع البادية، منلاقي جوامع يلي مآذنها قصيرة، منلاقي البيوت الطينية يلي أسقفها خشبية. في مثلها بكتير بيوت بدمشق وبدرعا وبيبرود وبمعلولة. كمان إذا منروح على اللاذقية وطرطوس وأرواد وجبلة منلاقي البيوت والحارات والقناطر الحجر بتذكرنا بنفس يلي منشوفهم بدرعا وبالسويدة وبشهبة. حتى لو تغير لون الحجر، حتى لو تغيرت كتير تفاصيل مواد بناء وتفاصيل معينة، بس نفس الشعور منحس فيه كل ما منزور واحدة من هدول المدن. ومثل ما بتعرفوا قسم كبير من المدن السورية هو بلش تأسس من أيام الآراميين أو الفينيقيين، وبعدين توالت عليه حضارات كتير. على سبيل المثال الجامع الأموي بدمشق هو مو كل الوقت كان جامع، هو كان معبد الإله حدد أيام الآراميين، بعدين صار معبد جوبيتر أيام الرومان، بعدين تحول لكنيسة يوحنا المعمدان. بعدين في دراسات بتقول إنه صار قسمين، كنيسة وجنبها جامع، وكانوا المسلمين والمسيحيين يفوتوا من نفس الباب، هدول يروحوا على الجامع وهدول يروحوا على الكنيسة. بعدين صار الجامع الأموي اللي بنعرفه اليوم، بس هو لهلأ فيه مقام يوحنا المعمدان اللي هو النبي يحيى، لليوم بيزوروا المسيحيين والإسلام سوا. تعرفوا ليش هذا التنوع موجود؟ هذا لأنه طول عمرهم السوريين بيحبوا يتشاركوا المعرفة ويتشاركوا الحرف ويتشاركوا العادات ويتشاركوا الضيافة. وهذا أنا عم أحكي عن مدن ما زالت مأهولة حتى اليوم، يعني كل الأمثلة اللي ذكرتها لسه فيها سكان من هداك الوقت لليوم. لسه إذا بدي أحكي مثلا عن تدمر بوسط سوريا بحمص، عن أفاميا بحما، عن دورا أوروبوس وماري بدير الزور، عن الرصافة بالرقة،
عن المدن المنسية بريف إدلب، عن قنوات بجبل العرب. كان في عنا دكتور تاريخ الله يرحمه كان يقلنا إنه سوريا هي أكبر خزان أثري بالعالم بالنسبة لمساحتها. نحن بيجوا لعنا طلاب من كل المحافظات السورية وبندرس سوا هي المعالم وهي المدن، وبنتعرف مع بعض كلياتنا على العادات والتقاليد والعناصر المعمارية والعناصر الأثرية بكل هي المدن اللي ذكرناها. وبكل فترة بنطلع رحلة لوحدة من هدول المدن. الشيء اللي بياخد العقل إنه الطلاب يلي بنبقى عم نزور مدينتهم بيبقوا محتارين كيف بدهم يستقبلونا، كيف بدهم يستضيفونا هنن وأهلهم. يعني بيكونوا عم يستضيفونا بمدينتهم كأنهم عم يستضيفونا ببيتهم، وبدهم يقدموا لنا الحلويات والشغلات اللي بتشتهر فيها المدينة تبعهم، ومنصير نتعرف على عاداتهم وعلى أسلوب حياتهم. وكل مرة بنكتشف إنه كلياتنا بنشبه بعض رغم وجود بعض الاختلافات يلي إلها طبيعة بجوز بالمناخ بالثقافة، بس القواسم المشتركة أكثر بكتير من الاختلافات يلي موجودة بيناتنا. هي العمارة هي مو بس طراز، هي العمارة هي فلسفة حياة، لأنه البيت السوري بيعكس الروح السورية يلي بتقدس الخصوصية واللي بتحتفي بالماء وبالظل وبالخضار. ودور العبادة هي من زمان ما كانت بس دور عبادة، هي كانت مراكز حضارية بتقوي وبتضيف وبتعلم وبتداوي. ويلي بيقرأ التاريخ بيعرف قديش كان في إلها دور بالتاريخ السوري. وإذا بدي أحكي عن القلاع والحمامات والخانات والأديرة والزوايا والتكايا يلي منتشرة على كامل الجغرافيا السورية، هذا التراكم المعماري هو بيعكس الشخصية الفريدة السورية على التسامح والتعايش والتجدد، وبيورجي انه الاختلافات او الخلافات اللي بتصير كل فترة هي احداث طارئة وليست اصيلة. يعني اذا بدنا نرمم، لما منكون عم نرمم تراثنا ما منكون عم نحكي مثل ما تفضل الاستاذ، ما منكون بس عم نحكي عن تاريخ او عم نحكي عن احجار قديمة، منكون عم نحمي هويتنا، منكون عم نحمي هويتنا يلي هي بتعطينا الطاقة لحتى نتجه نحو المستقبل. منكون عم نرمم بالحجار، عم نرمم أرواحنا بالوعي وبالإيمان إنه اللي بيجمعنا أكثر من كتير يلي بيفرقنا. وآخر شغلة بدي أقول إنه الشعب يلي بيحافظ على هويته هو ما بيكون عم يحافظ بس على شغلة ورثها، هو بيكون عم يحمي الشيء يلي وصل له وبده يكمل لقدام. وشكرا لكم جميعا.